اهلا البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد الفطور بلمسه اسيويه. دونك اول حاجه كنوريكم هنا المشتريات اللي خديت من مرجان اللي غادي نحتاجهم في هذا الفطور. خديت هذوك لي بتي غامكان ان شاء الله باش غندير فيهم لي صوص صوجا اللي كيرافقوا السوشي. خديت صومون فومي، خديت هذا لو ميلونج هذا اللي كيكون ديال لي فروي دو مير، لا سوب شينواز. وخديت يعني راكم عارفين شويه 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 ديال الخضيره، خيزو كورجيت والبورو كيجي زوين في لينام اللي غنبارطاجي معاكم فيتناميان، وغادي نبارطاجي معاكم حتى لا سوب شينواز. الصراحه كنديرها انايا بكريفيت كالامار لي شامبينيون نوار، ولكن شحال من حاجه بصراحه ما لقيتهاش. حتى من سيريمي اللي كيكون متوفر ما لقيتوش هاد المره في مرجان. المهم غادي نقضي بداكشي اللي كاين وصافي. تبعوا معايا هاد الفطور، كان بناء على الطلب ديال محمد سلمان، عزيز عليه هاد النوع ديال الاكل الاسيوي. ف درت ليه خاطرو، راه كان صايم وقلت ملي تشهى داكشي نقاد ليه منيو ازياتيك. اول حاجه بديت بواحد لو بيسكوي جابوني، هذه لا غيسيت ديالو راه كاينه في كوكو ميكس بالنسبه للناس اللي عندهم تيرموميكس. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش فهي عباره على واحد لا جينواز. نخلي لكم الوصفه ديالها في صندوق الوصف ان شاء الله. كطيب في هكا في واحد لا بلاك ديال الفوغ، كتسرحوها وكطيب باش غادي من بعد نعمرها بواحد الكونفيتور ديال لي فروي روج، وغادي نروليه. كيجي الصراحه المذاق ديالو جا رائع. هنا غنتقاسم معكم واحد العصير اللي كنديرو حتى هو في رمضان، من رمضان لرمضان كنتفكروا، لحقاش كيجي زوين بالنسبه للناس. راه كيجي تقريبا بحال ديال اللي كيجي ديال لومبالاج روستوي ولا شي ماركه اخرى. كناخذ فيه واحد 300 غرام ديال الخوخ، نفس القياس كنعبرو ديال المشماش 300 غرام، و300 غرام ديال الليمون مقشر ومحيدين ليه العظومه، وواحد زليفه صغيره ديال السنيده ولا على حسب القياس اللي كتبغيو نتوما، مع اطرو ديال الماء كنديرو في الكوكوط كيطيب. نكملوا ان شاء الله الوصفه في التتمه ديال الفيديو. هنا كنحط كلشي اللي غادي نحتاج. تقريبا الماكله الاسيويه كتعتمد على الخضار، يعني غادي نقاد هنايا غنحط جوج ديال، غنحط مقيله وغنحط كاميله اللي غطيب فيها لاصوب، واللي غادي نوجد فيها الحشوه ديال لانام بالخضره. بالنسبه لاصوب اول حاجه كنشحر هذاك البورو باش شويه كيطيح. تقدروا تزيدوا معاه حتى فرع ديال الثومه الا بغيتوا. المهم كل مره كيفاش كندير شي طريقه، واهم حاجه المذاق كيجي زوين. المقله الاخرى كندير فيها البورو كيتشحر مع الخيزو، دونك قياس تاع جوج ديال الجزرات بحال هكا محكوكين في الحكاكه. هاد لانام بالخضره كيجيو شي حاجه روعه روعه روعه. هنا بالنسبه للروز ديال السوشي فانا غادي نحطو يطيب. اعتمدت على الاله اللي كطيب الروز باش كيجيني هكا اسهل، ما بقاش دايره معاه البال تلقاه موجود. زدت لي كورجيت 3 محكوكين مليحه بزار. وهنا كندير واحد الدامه ديال الحوت، كتبقى اختياريه الا بغيتو ديروها. انا كتعجبني في المذاق ديالها والنسمه ديالها، لا في لاصوب شينواز لا في هاد لينام. بالنسبه اللي ما بغاش يديرها فله الاختيار، يقدر يدير غير هذوك المكونات الاخرين اللي غتشوفوهم معايا في الفيديو. لا سوب شينواز كندير فيها حتى خيزو محكوك، وكنزيد عليها هذاك لو ميلونج ديال لي فروي دو مير. من بعد كنزيد فيها لي صوص. دونك هانتوما هنا بالنسبه لنا غنزيد لاصوص صوجا، غادي نزيدها حتى في لاصوب. هنا كندير لاصوص شيلي الحلوه. دونك هذه تجي المذاق ديالها زوين، فيها داك المذاق ديال شويه حاره وشويه حلوه. وهنا لاصوص الترياكي ولا صلصه المحار. غير ردوا البال من الملحه لحقاش هاد لي صوص تيكونوا مالحين. وكنزيد لاصوص سويت صوجا، يعني لاصوص صوجا الحلوه كتجي حتى هي في المذاق روعه. صافي اون فوا كيطيبوا هذاك لانام هذاك العماره ديال لانام، كنزيد فيها واحد القياس ديال القزبر والمعدنوس مقطعين، وكذلك النعناع تقريبا واحد 10 ديال الوريقات ديال النعناع مقطعين. اون فوا كتبرد هاد الحشوه هادي كنزيد فيها بيضه، حتى كتبرد البنات عاد كنزيد فيها بيضه باش كتكولا ليا هذيك الحشوه. بيان سور الا بغيتو تزيدوا فيها دجاج ولا كفته، ولا تقدروا ديروا ميم هما كيديروا لو ميلونج ديال الكفته والدجاج وكيطحنوها من بعد، فيمكن لكم كيبقى لكم الاختيار. غادي نوجد دابا واحد الوصفه ديال الدجاج. غادي ندير واحد القياس ديال الماء. استعملت في البسكوي غير البيض ديال البيض. بالنسبه للصفر فانا زدته في هذا الخليط كيتخلطوا مزيان. هانتوما راه هي هذه كنوريكم في لابليكاسيون كوكو ميكس. كنزيد معاهم واحد المقدار ديال الطحين الفورس، وواحد المعلقه صغيره ديال الخميره الحمراء، يعني الخميره الكيميائيه، مع شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه.
كنحط هذاك الخليط على جنب، كنغسل الكاس ديال الترموميكس، كندير فيه 4 الفروع ديال الثومه، كنطحنهم مزيان، كنزيد عليهم لاصوص صوجا، كنزيد عليهم لاصوص تيرياكي حتى هي الا كانت متوفره عندكم، واحد القياس ديال الزيت، واهم حاجه العسل. دونك هذه كتجيب لاصوص ميال، تقريبا واحد 80 غرام ديال العسل. كيف كتشوفوا كنزيدوا مع هذاك الثومه، بصراحه المذاق ديالها جا رائع. هاد الوصفه نتمنى تجربوها. وكنزيد معاها واحد المعلقه كبيره ديال المايزينا. كلشي في الترموميكس كنحطو باش كيطيب، كتكون هذه هي لا تيكستور ديالها. دونك مباشره غادي ندوز دابا نوريكم الدجاج. كنكون مقطعاه مربعات هكا، القياس ديال الصبعيه بحال هكا صغير. كنديرو في المايزينا واحد 50 غرام ديال المايزينا عندي تما، وكنديرو في هذيك الطامبوره ولا هذاك الليكيد اللي قاديت في الاول صافي. وكنبدا نقليه، يعني كيجي زوين، كيجيو بحال دي بانيه ديال الدجاج. ونكمل هذاك الدجاج كامل في القليان. وهنايا من بعد ما طاب ليا هذاك الخوخ والمشماش، كنزيدو فيه هاد القرعه ديال والماس، القياس ديال ايترو صافي. وكنخليوه حتى كيبرد وعاد كنطحنوه. اون فوا الدجاج ديالي بحال هكا كله كملته في القليان، كنجيب هذيك لاصوص اللي كتكون طابس وكنخويها عليه. كي زعما كيتشبع بهاد النسمه ديال الثومه مع النسمه ديال العسل. كيجي في الصراحه المذاق ديالو روعه. نتمنى انكم تجربوه. انا رافقته هنا بالروز ديال البسمتي، يعني طيبته وباش كيجي كي اكومباني هاد الدجاج كيجي شي حاجه زوينه. وكندير فوقو الجنجلان البيض والجنجلان الكحل. كيبقى اختياري بالنسبه باش كيعطي واحد المذاق اللي زوين. صافي غادي نطحن العصير باش غنحطو يبرد. راه الصراحه هذا كيبقى زوين وكيبقى في الثلاجه ما كيحرار ما حتى حاجه، وكيجي رائع هذا العصير. نتمنى تجربوه. غنبدا لو مونتاج ديالي ديال السوشي. درتو بالطون. كيف قلت لكم ما لقيتش سيغيمي، ما لقيتش بزاف ديال لي زانغريديون، فهنا درتو بالطون، درتو بالصومون فومي، درتو بالفرomage ولافوكا. وواحد لو تيب اخر درتو بلومليت جابونيز، يعني كتاخدوا واحد القياس ديال 2 بيضات، كتزيدوا ليهم الخل ديال الروز اللي كنديروه في الروز ديال السوشي، وكتزيدوا فيه واحد شويه ديال السنيده وواحد شويه ديال الملحه. الصراحه هذيك لومليت الجابونيز حتى هي كتجي شي حاجه زوينه في السوشي. دونك نخليكم مع التتمه ديال الفيديو اللي فيها لو مونتاج ديال السوشي. بالنسبه للبسكوي غوله كيف كتشوفوا، فاش هذيك لا جينواز كتبرد كنغطيها بواحد، كنروليها وكنغطيها بواحد لا سيرفييت حتى لقيت ليها هنايا هاد الوقيته هادي اللي كلفت اميمه في الصراحه باش عمراتها ليا بهذاك الكونفيتور ديال لي فروي روج. وكتروليوها بحال هكا كتجي الصراحه هادي المذاق زوينه. زعما الصراحه عجبات الوليدات، عجبتهم بزاف، بالاخص ندى حماقت عليها. وان شاء الله غادي تلقاو الطريقه، غادي نحاول نكتبها لكم في صندوق الوصف بالنسبه للناس اللي ما كيتوفروش على الترموميكس. صافي كنقطع لها دوك الجنيبات وكنسوبودريوها بسكر كلاص، كتجي صراحه زوينه في المذاق. نتمنى تجربوها. المهم هنايا كملت السوشي. كيف كتشوفوا كنعاون راسي بواحد الزليفه فيها الماء باش ما يبقاش الروز يتكولا. وحتى بالنسبه للتقطاع من الاحسن يكون عندكم واحد الموس، يعني هذاك الموس ديال حاده كيكون ماضي، ديال 2 دراهم. يعني في الماء تقادو السوشي خذوا شي واحد قطعوا به. انا عندي هذا الموس هذا صراحه زوين كينفعني بزاف وما كيخطانيش. كنديرو حتى هو في شويه ديال الماء وكنقطع به السوشي. المهم صراحه شي حاجه منزليه ونقيه زعما ديال الدار واللي كتفرح الوليدات.
انا قلت نبارطاجي معكم حتى هاد المنيو هذا ان شاء الله، علاش لا الواحد الا بغى هكا ينوع في الموائد الرمضانيه. بالنسبه لهذا اللي كنحط فوق لو سومون فيمي، فكنغطيه بفيلم اليمونتير فاش كنبغي نقطعو باش ما كيتقلعش من بلاصتو وكيسهل عليا في التقطاع. هنا كنت خديت هاد لو باطو هذا ديال لي سوشي، خديته من ساغا. الصراحه الثمن ديالو كان مناسب جدا، ب 50 درهم باش لقيت فيه غير واحد اللي بقى. صافي كنبدا كندغيسي فيه لي سوشي ديالي، وفي هذيك البلايصه كندير فيه لاصوص صوجا. مهم ان شاء الله يكون هذا المنيو ينال اعجابكم. انايا غادي نخليكم مع التتمه ديال الفيديو باش تشوفوا الطاوله النهائيه كيفاش قاديتها. وهنا اكيد داكشي ديال الروز اللي بقى ليا، فباش ما يضيعش درت هذيك لومليت جابونيز كتجي حتى هي زوينه في التعمار. بالنسبه للنام راهم حتى هما عمرتهم، كانوا عندي شي وريقات ديال الروز وعندي حتى الورقه ديال البسطيله هي اللي عمرتها بها في الاخر. لقيت ما بقاش عندي الورقه تاع الروز بزاف، كيجي المذاق ديالهم روعه، نتمنى حتى هما تجربوهم. وهذه هي المائده ديالتنا ديال هذا النهار هذا. صراحه عجبات العائله يعني بالشهاده ديالهم كاملين. وسورتو هاد الدجاجه البنات ديروا فوق الثوم القصبي لا سيبولات الا كانت عندكم، حتى هي كتعطيه واحد المذاق كيجي زوين. صافي حطيت حتى اتاي درت لهم لو تي ديال كوريا، حتى هو عجبهم بزاف. باش نبقى في لو تيم راكم عارفين. نتمنى ان هذا الفيديو نال اعجابكم، واكيد ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات جديده. ما تنساوش تابوناو في لاشين.